الحرم الفاتحة بنية القبول وتمام كل سول وبلوغ المرام وحسن الختام وإلى حضرة النبي محمد مصطفى الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثاه. باسم الإله وبه بدينا ولو عبدنا غيره شقينا. يا حبذا ربا وحب دينا وحبذا محمد هادينا. لولاه ما كنا ولا باقينا. أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا. فأنزل سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. نحن الأولى جاءوك مسلمين. المشركون قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبينا. وقد تداعى جمعهم علينا طبق الأحاديث التي روينا. فرددهم اللهم خاسرين. الرحمن يا رحيم الله يا حي ويا قيوم الله يا قوي يا قديم الله يا علي يا عظيم لا ينبغي للقوم أن يعلونا. لطيف يا عليم الله يا رؤوف يا حكيم الله يا تواب يا حليم الله يا وهاب يا كريم هبنا العلا واجعل عدانا الدونا. الله يا مليك يا قدير الله يا مولى ويا نصير الله أنت الملك الكبير ليس عدانا لك معجزين. شاكر يا شكور الله يا عفو يا غفور الله يا عليم يا خبير الله يا فتاح يا بصير لا تحرمنا فتحك المبين. ظاهر يا جليل الله يا باطن يا وكيل الله يا صادق يا جميل الله يا حافظ يا كفيل كن حافظا لنا وكن معينا.
يريد. الله يا مغني ويا رشيد. الله يا مبدي ويا معيد. الله يا عزيز يا مجيد. بعزك التوحيد يشكرونا. مقتدر. الله يا قاهر يا مؤخر. الله يا فاطر يا مصور. الله يا محصي ويا مدبر. دمر لنا ودمر العادينا. الله يا قائم لا يفوت. الله يا محيي ويا مميت. الله يا مغيث يا مقيت. كن غوثنا وحصننا الحسينا. أنت الواسع. الله يا قابض أنت المانع. الله يا خالق أنت الجامع. الله يا خافض أنت الرافع. ارفع معالينا لعلينا. الله يا وافي ويا سريع. الله يا كافي ويا سميع. يا نور يا هادي ويا بديع. قدمتنا بما جرى يكفينا. الإكرام. الله ذو الطول على الدوام. الله يا ذا الفضل والإنعام. والسيد المطلق للأنام. ارحم عبيدا لك عاملين. الأول أنت الواحد. الله يا آخر أنت الراشد. يا وتر يا متكبر يا واجد. يا بر يا متفضل يا ماجد. بفضلك أقبلنا على ما فينا. محيط يا شهيد. الله يا متين يا شديد. يا من هو الفعال ما يريد. إنا ضعاف لك قد لجينا. مقدم. الله يا مذل يا منتقم. البادئ الباقي فلا ينعدم. المحسن الوالي الحفيظ الأكرم. ليس لنا سواك من يحمينا. أنت الأبد. الله يا باعث أنت الأحد. يا مالك الملك الإله الصمد. لا كفؤ لا والد لا ولد. كف العدا عنا فقد أهدينا.
الله يا نافع أنت الضار الله يا بارئ يا غفار يا ربي يا ذا القوة الجبار قوم لنا الدنيا وقوم الدين رب العزة السلام الله المؤمن المهيمن العلام بالرحمة العلى الأعز التام من دينه الحق هو الإسلام قيض له اللهم ناصرينا الحكم الله الفرد ذو العرش الولي الأحكم الله الغافر المعطي الجواد المنعم الله العادل العدل الصبور الأرحم الله مكن لنا في أرضنا تمكينا يا برهان الله يا بر يا حنان يا منان الله يا حق يا مقسط يا ديان تباركت أسماؤك الحسان الله يا قرانا بابك المصون خلاق يا منيب الله, الله يا رزاق يا حسيب الله, الله يا قريب يا رقيب الله المستعان السامع المجيب الله المستعان السامع المجيب اغفر لنا ولعبدك الضعيف يوسف بن اسماعيل النبهاني مؤلف هذا التوسل وأدخلنا وإياه الجنة من غير سابقة عذاب وأوصل إلى روحه ثواب هذه الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اعف عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم سامح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم افتح لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اعز أمة سيدنا محمد اللهم انصر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم مكن لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أيد أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم وفق أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم احفظ أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم احرز أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اجبر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم
اللهم أسر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرض عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم والي من والاها وعادي من عاداها وبلغها من الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان ومكان غاية مناها. اللهم أيد بها شرعك القويم ودينك المبين وأدم عزها ومجدها إلى يوم الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع وتب علينا إنك أنت التواب. وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.